صحیح بخاری حدیث نمبر 23۔ حدثنا محمد بن عبيد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعيد عن صالح عن ابن هشام عن أبي أمامة بن سهل سمع أبا سعيد الخزري يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أنا نائم رأيت الناس يعرضون علي وعليهم قمص منها ما يبلغ السدي ومنها ما دون ذلك وعرض علي عمر بن الخطاب وعليه قميص جره قالوا فما أولت ذلك يا رسول الله قال الدين